بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. إذا وصلنا الآن للسيتيام إكزرسيس. كما غادي تشوفوا معايا، فبشكل عام هكذا تيكون في الامتحان ديال القسم. تقدر يكون اون بارتي فيها لا ديفراكسيون ديال لا لوميير، و اون اوتر بارتي تكون فيها لا ديسبيرسيون، يعني باستعمال ديال لو بريزم. فعلى كل حال حنا غادي نناقشوا ان شاء الله سؤال بسؤال ونجاوبوا، وكاع الا كان شي توضيحات راه غادي نديروها ان شاء الله. طيب إذا في المعطيات قال لك on réalise une expérience en utilisant un laser, une fente de largeur réglable, donc la largeur ديال la fente نقدروا نعدلوها نزيدو نقصوا فيها, et un écran blanc. Le dispositif vu de dessus, donc تنشوفوه من الفوق كتلاحظوا الشكل, le dispositif est représenté ci-contre. Donc les mesures de la largeur de la fente A, de la distance de la fente à l'écran D et de la largeur de la zone lumineuse centrale de D. إذا لاحظوا معايا في les exercices حنا في الكور شفنا بأن هاد لا لارجور كتكون هي D أو لا L كما درنا ماجيسكول, لكن هما الآن تعتبروها هي دو D. كاين واحد القضية غادي نبه عليها مزيان في هاد الشيء هذا, لأن واحد المسألة شي وحدين وسيرتو التلاميذ ديال العلوم الرياضية بحال هاد لي ديتاي هادو كيركزوا عليهم أكثر. حنا فاش شفنا هذيك لا طاش سونترال لومينوز, بحال دابا هادي لا طاش سونترال لومينوز, ها هي هنا كاين اون بارتي لي سومبر وهنا اون اوتر طاش لومينوز. كاين اللي كيشوف راسو اننا كنديرو هكذا باش نحدد الطيطه, كنجي لهنا وكنجي لهنا, بينما انا في الشرح ديال الدرس حنا هضرنا عليها ما كنجيوش لهاد النقطه هذه, يعني ديك لا طاش الطرفين ديالها ماشي كناخذوا لا لونغور ديالها بالضبط في الحقيقه, كنجيو لهذيك لا بروميير ديستانكسيون اللي كتكون هنا, الخط الفاصل بين هادو وهذا. غتبقاو تلاحظوا بعض المرات في التمارين تيديروها, اولا بعض المرات يعطيكم غير هادي نيت. دونك راه الامر بحال بحال, واخا نورمالمون بالنسبه للتلاميذ العلوم الرياضيه بحال هاد التفاصيل كنردوا البال في الحساب, ولكن في هاد الشيء هذا هو المقصود, اذا ما كاينش مشكل. المهم ما يهمني دابا هو ان عطاونا هذيك النصف ديالها هي دي, دونك كامله هي دو دي. المهم هاد لي ميزور هادو كوندويز او ريزولتا سويفون. دونك هادوك لي ميزور اللي درنا عطاونا هاد لي ريزولتا, عطاونا ا ايغال 0.2 ملم, ومن طبيعة الحال هما راه قاصدين هنا ا مينيسكول. بلاتي نبدل لا كولور باش تبان. قلنا هنا قاصدين هذيك ا اللي هي مينيسكول هكذا. عطاتنا دي ايغال 2 متر, 2 fois petit d égale à 12,6 mm. La première question, quel est le nom du phénomène observé? Donc le phénomène observé est la diffraction de la lumière. Donc بلا ما نكتبها الأمور باينة. 2. Exploitation des résultats de l'expérience. 2.1. L'angle θ étant petit, on peut faire l'approximation tangente θ égale à peu près θ en radians. En utilisant les résultats des mesures, calculer la valeur de l'angle θ en radian. دونك الاسئله جد عاديه, واخا هكاك الحاجه اللي خصها تحسب غادي نحسبوها باش الا احتاجيناها نكملوا داكشي غادي يجي من بعد. دونك عندي ا, كذلك نشوف بالنسبه للاندا ما عنديش, كتلاحظوا ما عندناش لا فالور دو لاندا. وانت اون فوا تشوف قال لك هاد لابروكسيماسيون ديال طونجونت θ كتساوي تقريبا θ, الوغ فهم بان غنمشيو لديك القضيه ديال داك لو تريونغل وغادي نحسبوا طونجونت θ ونخدموا. المهم حنا كنعرفوا بان θ بلاتي θ ايكال لاندا سيغ ا, معنا ما نديروها في الحقيقه دابا هادي. غنمشي مباشره لطونجونت θ. دونك غادي نرسم هذاك الشكل. دونك هذا الضلع هذا غادي يكون دي, لان كامل عطاونا هو دو دي. هذه θ وهذه لا ديستانس اونتر ليكرون اي لا فونت. دونك طونجونت θ ايكال ا بوتيت دي سور غراند دي. دونك الضلع المقابل على المحاذي ديال هذه. اي بويسك θ ou et pour θ petit, on a tangente θ égale à peu près θ, d'où كتصبح عندي θ égale à petit d sur grand d, وغادي نديرو l'application numérique. Donc l'application numérique θ égale donc هذه خصني نقسم على جوج, غتجينا هنا 6.3 ملم
لاحظوا الاخرى راه اون متر. دونك 6,3 fois 10 à la puissance moins 3 باش تولي بالمتر ديفيزي باغ دي اللي هي 2 متر. اذا غتعطينا هنا 3,150 اولا 3,15. alors θ égale à 3,15 fois 10 à la puissance moins 3 radians. Donc à dire la valeur de θ. Donnez la relation qui lie les grandeurs θ, l'écart angulaire, lambda, longueur d'onde de la lumière, et A, la largeur de la fente. Indiquez les unités dans le système international. Calculez la valeur de la longueur d'onde lambda. Donc, on a donné la relation, c'est bon, on va faire donc 2. Donc, θ égale à lambda divisé par A. θ en radians. Lambda et A en mètres. في السيستم انترناسيونال كنعطي يونيتي ماشي معنيتها حنا في لي زيكزرسيس شنو كنستعملوا غالبا. مثلا لاندا كتكون غالبا بالنانومتر، ماشي معنيتها غنكتب لهم او نانومتر، وانما اليونيتي اللي هي في السيستم انترناسيونال هي المتر. هادشي اللي كاين. نتوما خصنا نحسبوا لا فالور دو لاندا. دونك عندنا هذيك العلاقه. الوغ لاندا ايغال ا فوا θ. غادي نديرو لابليكاسيون نيميريك. دونك لاندا ايغال θ لقينا 3,15 fois 10 puissance moins 3. A لقيناها 0,2 ملم. الوغ غتكون هي 0,2 fois 10 à la puissance moins 3 fois هادشي هذا، وغتكون لونيتي متر بطبيعة الحال. متر فوا راديون كتكون هي المتر. الراديون هي واحد لونيتي اللي كتكون نوتر في لا ملتيبليكاسيون مع لي زوتر يونيتي. ديجا قلت هاد القضيه في الشرح ديال الدرس. الوغ لاندا ايغالا، لاحظ عندي 2 فوا 3,15 اللي هي 6,3 فوا 10 على بويسونس موان 3 فوا هادي بويسونس موان 3 كتولي هي 10 على بويسونس موان 6 ولكن فوا 0,1 اللي كتكون هنايا صافي دير هنا. دونك كتولي هي 10 على بويسونس موان 7 متر. دونك هادي ها هي على شكل écriture scientifique يعني كتابة علمية، ولكن من الأفضل نعطيو لاندا بدوك الصيغ اللي حنا كنلقاوهم في المعطيات عادة، بمعنى نعبر عليها بالنانومتر. وهنا غتسمحوا لي من حق التلاميذ اللي كيوقعوا في خطأ في التحويلات من حقهم نشرح لهم في الحقيقة، نعطيهم هنا كملاحظة. فعندي هذه بالمتر، إذا 1 متر شحال كيساوي بالنانومتر. دونك هذه واحد الوحدة اللي هي كبيرة بزاف مقارنة مع النانومتر. الو غادي نحول من الوحده كبيره الى وحده اللي هي صغيره بزاف. دونك باش نوازن خصني هنا نضرب في واحد العدد اللي هو كبير، غيكون على بويسونس 9. كنعقل على ان هذا عدد غادي يكون كبير غير باش نعقل ان هنا غندير بلس 10 على بويسونس 9. اما الا كنت غادي نحول من نانومتر نحول للمتر، انا عاقل على ديك 9 كاينه ولكن موا ولا بلس كنقدر نغلط. مثلا اش كندير؟ كنقول هذه واحد لونيتي اللي صغيره بزاف غادي نحولها لواحد لونيتي كبيره، دونك غادي نكبر لونيتي. اذا شنو خصني ندير لهاد الكوفيسيون هذا؟ خصني نصغرو باش يبقى عندي داك ليغاليتي. دونك غتكون 10 على بويسونس موان 9 ماشي فوا المتر، المهم نسيت سمحوا لي. المهم هكذا. طيب وغادي نخدمو. اذا غتولي 6,3 فوا 10 على بويسونس موان 7 فوا 10 على بويسونس 9. اذا غتبقى فوا 10 او كاري متر، اولا عفوا سمحوا لي حنا حولنا نانومتر دابا. دونك غادي نكمل هنايا، غتبقى لينا هي 630 نانومتر. بطبيعة الحال كما العاده اللي يخدم ليكزارسيس وبانوا ليه دي كيسيون اللي هما ساهلين راه بلا ما يضيع الوقت يقدر يمشي يجرب شويه الفيديو، يبقى ينقز هكا شويه باش تعرف راسك فين كاينه لا كيسيون اللي انت مهتم بها، باش هكذا تخلي لي انا نخدم على راحتي. بحيث التلاميذ اللي يعني اي سؤال كنحاول نعطيه وقته باش اللي يحتاج داك السؤال كيلقى الجواب عليه. هذا هو اللي كاين. واخا دونك جاوبنا على هذا. دونك 2 3
quelle est la relation entre lambda, longueur d'onde de la lumière, c, célérité de la lumière, et nu, fréquence de la lumière. Indiquez les unités dans le système international. Donc 2, 3. بطبيعة الحال هاد لا غولاسيون غادي تكون dans le vide أو لا dans l'air باعتبار أن l'air بحال le vide. On a la relation. La relation entre lambda, C et la fréquence. Donc, on a bien C, qui est la célérité, égale à lambda fois la fréquence. Donc, lambda fois nu. Où C et la célérité, ou même si vous voulez, les unités, كتكون en mètres seconde moins 1, lambda en mètres, et la fréquence nue en hertz. مزيان. Donc 2, 3. Donc تبوني غير la relation, سولونا على les unités. 2, 4. Indiquer comment varie D lorsque وعطاونا جوج الحاجات. Donc الأمر الأول ثم الأمر الثاني. Donc comment varie هذيك D lorsqu'on remplace la lumière émise par le laser, die lumière rouge, par une lumière bleue. فهمتي دابا الفكرة؟ فحاول تفكر وتلقى الجواب. دي شكون هي؟ هي النصف ديال هاد لا لارجور ديال ديك لاطاش سنترال. دونك هادي دي كيفاش غتغير؟ بطبيعة الحال إلا خلينا لا ديستانس entre la fente et l'écran constante وغيرنا شنو؟ غيرنا لا لوميير مونوكروماتيك، يعني غيرنا لا فريكونس ديالها اولا نقولوا لاندا ديالها. المهم شوف انت على حسب شنو بغيتي تعطاو، شنو اللي بغيتي تاخذ بعين الاعتبار. وهذا الشيء راه كنت كنركز عليه اثناء الشرح ديال الدرس وهذا، لان قلت لكم هادو اسئله تيكونوا ديال الفهم، ضروري خصك تكون فاهم الدرس ديالك مزيان. انت دابا واخا تكون فاهم نورمالمون في الحقيقه دابا انت ما طلبوش لك التعليل، تعطيهم فقط لا ريبونس. اذا الا كنتي فاهم غتعطي الجواب مباشره. الا كنتي عارف غير الفكره كيفاش تجبد العلاقه اللي كتجاوبك غادي تجبدها وتجاوب بها. دونك حنا نحاولوا نديروا العلاقه وعاد نهضروا على الفهم. اذا شنو خصني نشوف دابا؟ خصني نشوف انه ملي كنغير لاندا كيفاش كتاثر على لا فالور ديال دي اللي هي في الكور كانت عندنا هي ال سور 2. وملي هضرنا على لي فارياسيون ديال ال سور 2 بحال كنهضروا على لي فارياسيون ديال ال. خليو حنا هكاك. المهم اذا خصني شي علاقه اللي فاش كنبدل لي فالور ديال لاندا كيبان لي ديك دي شنو غادي يوقع عليها، واش غتزاد ولا تنقص. نفس القضيه اولا بنفس الطريقه الا بغيت نركز على لا فريكونس خصني نشوف ملي كنغير لا فريكونس كيفاش كتبدل لي فالور ديال دي. اذا خصني شي علاقه لجبدها دابا تكون فيها لاندا اون فونكسيون دو دي اولا فيها لا فريكونس اون فونكسيون دو دي. والامر هنايا سهل بحكم ان تنهضروا على هذه الحاله اللي عندنا فيها لا ديفراكسيون. غادي نجيو لدوك لي غلاسيون. دونك عندنا تيتا ايغال لاندا سور ا، ومن جهه اخرى ديجا بينا بان تيتا ايغال بيتي دي سور غروند دي اللي هي في الكور كانت ال سور 2 فوا دي. دونك انطلاقا من هاد لا غولاسيون هادي كيبان لينا بان لاندا ايغال واحد لا كونستانت اللي هي بيتيتا على غروند دي فوا هاد بيتي دي. دونك هادي سي اون غروندور ديال كونستانت، لان لا لارجور ديال لا فونت كنخليوها هي هذيك ولا ديستانس دي هذيك. دونك من خلال هاد لا بروبورسيوناليتي ما بين هاد لاندا و دي، دونك من هذيك لا كولور اللي هي روج استعملنا لا لوميير اللي هي بلو. فاش درنا هاد التغيير هذا شنو وقع للدي؟ باش نجاوب خصني نشوف شنو وقع للاندا. دابا علاش هنا هضرت على لاندا وما هضرتش على الفريكونس؟ لان لي كولور اللي عاقلين عليها حنا هما لور لونغور دوند. عارفين بان لو روج عنده لاندا كتكون في ديك الحدود ديال 800 نانومتر، وعارفين بان هذه هي اكبر فالور في لي كولور. دونك هاد لا كولور هادي واخا انت ما عاقلش على لاندا ديالها شحال كتساوي، ولكن بالتاكيد انت عارفها صغر من هذيك لاندا ديال لو روج. فهمتي دابا؟ الوغ شنو درنا لاندا دابا؟ من هاد لاندا ار درنا لاندا بي، الوغ صغرنا لاندا.
دونك من خلال هذه العلاقه الا صغرنا لاندا حتى دي كتصغر، دونك لا فالور ديال دي ديمينو. فهم؟ دونك في الجواب على السؤال ملي كنبدلو هذيك لا كولور روج بلا كولور بلو لا فالور ديال دي ديمينو. مزيان. نشوفوا كذلك الامر الثاني نفس السؤال، يعني indiquer comment varie d lorsque on diminue la largeur de la fente a. دابا معناه ماذا؟ معناه غادي نخلي كلشي كونستون، يعني ديك لا ديستانس غروند دي، وغادي نخلي لا لوميير عندها نفس لا كولور، يعني غنخلي لاندا كونستانت. اذا لاندا كونستانت غروند دي كونستانت، وغادي نشوف كيفاش كتغير بيتي دي اون فونكسيون دو ا. غادي نرجع لديك لا غولاسيون نعبر عليها بالطريقه التاليه. الوغ من هنا خصني نجبد دابا بيتي ا اون فونكسيون دو بيتي دي. لاحظ معايا بيتي ا غتجينا لاندا فوا غروند دي سور بيتي دي بحال هكذا، باش نكتبها بطريقه اللي تكون واضحه بزاف ولا تهديفها واضحه. المهم سمحوا لي راه كنديطاي بزاف لان كندير في بالي راه واحد الحاجه ما تستغربوش منها. راه كاين تلاميذ اللي هما سيونس مات وتيكونوا مزيانين في المات، يعني مزيانين بزاف، ولكن الفيزيك تتلقى عندهم مشاكل من حيث استيعاب المفاهيم. يعني دوك لي باز ديال الدرس ملي ما كيستوعبهمش كيبقى ديما عندهم مشكل مع الفيزيك ولا الشيمي. دابا انا بحكم تراعي لهاد المسائل هادو وكنبغي ندخل في لي ديتاي في اي حاجه، هذاك الشيء غلب عليا بحيث حتى الحساب والعمليات الحسابيه كنبدا ننبه. ومع العلم ان هاد العمليات الحسابيه هادو بالنسبه لتلميذ سيونس مات باين داكشي ما كاينلاش، ولكن تندير في بالي انه كاين تلاميذ حتى ديال بي سي اللي ربما عندهم مشاكل في الحساب. فلهذا تنتمنى شويه الصبر، لان الا شفتيني بحال عيقت شويه في شي امور بحال هادو، فخلي على الاقل ان داك التعمق في شي حوايج مهمه كتكون محتاجهم انت، خلي داك الامر يشفع في هذا الشيء هذا، فهمتي؟ باش الانسان ما يكونش عنده واحد الموقف ويبان له هادشي ممل ولا شي حاجه. المهم على كل حال، دونك من خلال هذه العلاقه هذه كنلاحظوا بان هاد ا اي بيتي دي سون انفيرسمون بروبورسيونيل. دونك ملي كنقصوا اولا كنصغروا لا فالور ديال ا، بطبيعه الحال لا فالور ديال دي غتكبر. Donc, lorsqu'on diminue la valeur de A, petit d augmente. وعاد من خلال الفهم راه ديجا هادي بعدا فاهمينها مزيان. Donc la question 2.5. Qu'est-ce qui différencie une lumière monochromatique d'une lumière polychromatique? في الحقيقة أنا هاد لا كيستيون بحال ما بانش لي مزيان شنو القصد زعما كاع، لأن الجواب اللي كيبان هو جواب عادي زعما بحال تيسولك غير في المصطلحات تكون عارف ما معنى مونوكروماتيك ما معنى بوليكروماتيك، ولكن انا بقيت كنفكر قلت لك ما بحال باغي شي توضيح اعمق من هذا الشيء هذا. المهم لا ديفيرونس بيناتهم ان لا لوميير مونوكروماتيك كونتيان اون سيل كولور، بينما لا لوميير بوليكروماتيك كونتيان بليزيور كولور. دونك هذا الجواب اللي بان لي، ربما ما عرفتش صراحه ولا بانت لكم نتوما شي حاجه اخرى، وما هادشي اللي بان لي. على كل حال واخا نشوفوا دابا la troisième question. Dispersion de la lumière. On remplace le laser par une source de lumière blanche et la fente par un prisme en verre. مزيان. 3.1. Quelle est la grandeur qui ne change pas lors du passage d'une radiation de l'air dans le verre? La longueur d'onde, la fréquence ou la célérité. سؤال ديال الفهم ديال الدرس. وفي الدرس قلنا بأن la grandeur qui reste يعني constante lors du passage d'une radiation de l'air dans la lumière ou dans le verre هي la fréquence. إذا la réponse هي la fréquence. شفنا بأن la longueur d'onde كتغير، la célérité حتى هي كتغير. 3.2. Donnez la relation qui définit l'indice de réfraction d'un milieu transparent pour une radiation lumineuse monochromatique, en précisant la signification des symboles utilisés. Alors هنا ما طلبوش منا مثلا لا ديفينيسيون باش نكتبوا دوك لي فراز وهذا نبقاو نوضحوا، وانما طلبوا لنا فقط هذيك لا ريلاسيون اللي شفناها في لا ديفينيسيون ديال هذاك لانديس دو ريفراكسيون مع التوضيح ديال لا سينيفيكاسيون ديال لي سامبول اللي غادي نستعملوا. دونك غادي نمشيو نكتبوا لا ريبونس بالشكل التالي. Alors la question 3.2. Donc, par définition, on a l'indice de réfraction N égale à C divisé par V, où N ou l'indice de réfraction
de réfraction du milieu transparent, C هي la célérité de la lumière dans l'air ou là dans le vide. حنا تيقول de l'air dans le verre, donc غنهضروا على dans l'air. Et V اللي هي la célérité de la lumière. بطبيعة الحال هذه مونوكروماتيك، لأن إلا كانت بوليكروماتيك راه غتكون عندنا بليزيور فيتاس ماشي غير وحدة على حساب لي كولور، فهمتي؟ دونك نرد البال مونوكروماتيك. Dans le milieu transparent. مزيان. لي زونيتي ما سولناش عليهم، ولكن من الافضل نكتبهم في الحقيقه. دونك هذه كتكون اون متر سكوند موان 1 متر بار سكوند، نفس القضيه لهاد متر بار سكوند. هذا غادي نقولوا 100 زونيتي. مزيان، نرجعوا دابا نشوفوا لي كيسيون اللي من بعد. 3 on donne célérité de la lumière dans le vide كتساوي هاد لا فالور هادي. Indice du verre utilisé, n égale à 1,50 pour une radiation lumineuse donnée. مزيان. Calculer la célérité de cette radiation dans le verre. طبيعة الحال عطاونا C عطاونا n pour هذيك la radiation lumineuse. إذا غادي نمشيو نطبقوا هذيك لا غولاسيون غادي نديرو التطبيق العددي ونشوفوا الجواب. Donc 3 on a n égale à C sur V. Alors, V égale à C sur N. Application numérique. Donc, V égale à 3 fois 10 à la puissance 8 sur 1,5. mètres seconde moins 1. 3 divisé par 1,5 égale à 2. Donc, V égale à 2 fois 10 à la puissance 8 متر سكوند موان 1. حتى هي سي اون سيليريتي اللي كبيره بزاف، ولكن كيف ما كان الحال راها انفيريور ستريكتومون سي. مزيان. كابيلتون ميليو ديسبيرسيف. بمعنى السؤال شنو هو لو ميليو اللي كنسميوه ديسبيرسيف؟ كنعرفوا هادشي من خلال سوا لي زوند ميكانيك او لا حتى لي زوند لومينوز، بان ان ميليو دو بروباغاسيون باش يكون ان ميليو ديسبيرسيف خص ماذا؟ خص لا سيليريتي دي زوند كي سو بروباج دون سو ميليو، لا سيليريتي ديالهم خصها تكون ديبون دو لا فريكونس ديال هاد لي زوند هادو. هادشي ديجا شرحناه، يعني كل ما غيرنا لا فريكونس كتغير لا فالور ديال لا سيليريتي. دونك غادي نكتبوا هذا كجواب. دونك هذاك هو اللي كيتسمى ميليو ديسبيرسيف. ثم قالوا لنا دابا هنا في المعطى قال لك lorsque la lumière passe de l'air au prisme elle est déviée. دونك هما كيعطيونا هذا المعطى. دونك هذا l'air ها هو لو بريزم، كنلاحظوا لا ديفياسيون راه باينه. On observe que si on fixe la valeur de I اللي هي l'angle d'incidence, la valeur de R varie lorsque la fréquence de la radiation incidente varie. Alors ملي كتكون هذيك I constante la valeur ديال R كتغير كل ما غيرنا لا فريكونس ديال لا رادياسيون انسيدونت. لا رادياسيون بطبيعه الحال مونوكروماتيك، نهضروا على حيت ملي كنهضر لا فريكونس، ملي كنقول لا فريكونس بمعنى ديك لا رادياسيون راه كتكون مونوكروماتيك. كل مره كنستعملوا اون رادياسيون مونوكروماتيك ديال عندنا فريكونس مختلفه، وبالتالي كنلاحظوا ان لي فالور ديال ار كيختلفوا. وكتلاحظوا هذا ليكزرسيس بحكم الدرس الحمد لله طرقت فيه لكلشي، راه كنعاود راسي على الكور. دابا داكشي اللي شفنا في الكور كنعاودو تماما، داكشي كنحس براسي بحال كنهضر كنعاود داكشي معروف، بحال كنحس براسي كاع ما كنخدم ليكزرسيس. واخا 3 5 déduire de ces informations à partir de la relation de Descartes et de la définition de l'indice de réfraction que le verre est dispersif. إذا من خلال هاد لي زانفورماسيون اللي عطاونا
ديال ان ملي كنخليو اي كونستانت r varie lorsque la fréquence de la radiation varie، وكذلك بالاعتماد على لا غولاسيون دو ديكارت وبالاعتماد على لا ديفينيسيون دو لانديس دو ريفراكسيون. خصنا نبينوا بان لو فيغ اي ديسبيرسيف. بطبيعه الحال راه درنا في واحد اكزرسيس سابق هادشي هذا، غادي نعاودو بالزلبه بحكم ان الاكزرسيس كيتضمن هاد السؤال هذا غادي نجاوبو عليه. غير تكون واحد المراجعه بسيطه كيفاش نرتبوا امورنا. غادي نحاول نكتب باختصار. اذا انطلاقا بعدا من هاد لا غولاسيون هادي كنستنتجو ماذا؟ دونك حنا عندنا بالاعتماد على لا غولاسيون دو ديكارت عندنا بان سينوس اي ايكال ان سينوس فوا سينوس ار، مع العلم ان اي غنخليوها كونستانت. شنو قال لك تلاحظوا؟ كنلاحظوا بان لا فالور ديال ار فاري، ياك la valeur de R varie lorsque la fréquence varie. وبما ان R كتغير كل ما غيرنا لا فريكونس، بما ان R كتغير الوغ من خلال هاد لا غولاسيون اللي كتعطيني بان N égale sinus I sur sinus R، دونك كنستنتجو بان lorsque R varie حتى N varie. الوغ R كتغير بسبب لا فريكونس، N كتغير بسبب R، دونك كنستنتجو بان N اولا لورسكو اولا نكتبوها هكذا، غادي نكتبو N varie lorsque la fréquence يعني تكتب دو لا رادياسيون مونوكروماتيك بطبيعة الحال varie. وكذلك من لا ديفينيسيون ديال n égale c sur v، معناه ان v égale c sur n. donc la célérité v varie ou la dépend، نقدروا نسمعوا هاد المصطلحات. la célérité v dépend de l'indice de réfraction n et n dépend de la fréquence. donc v dépend de n et n dépend de la fréquence. D'où la conclusion هي ماذا؟ هو أن la célérité dépend de la fréquence. donc هذا le verre اللي عندنا est un milieu dispersif. صافي. donc نتمنى الأمور تكون واضحة. بقى لينا ان شاء الله نشوفوا اكزرسيس اخر. بطبيعه الحال ممكن نزيد دوطخ اكزرسيس من مور هذاك اللي غادي نشوفه ان شاء الله. اذا اعانكم الله والسلام عليكم ورحمه الله. وسمحوا لي بزاف راه كنحس براسي انا براسي ضايخ دابا، عرفتي شحال في الساعه هذه راه ناقصه بساعه، دونك راه الوحده وربع هذه، وديجا انا الصهير صارت بزاف كنعيا. فعلى كل حال سمحوا لي بزاف الا كنت شويه مضطرب في الهضره ديالي. اعانكم الله والسلام عليكم ورحمه الله.